إن من مقومات التربية الناجحة معرفتنا بالمواقع المناسبة والتي ينبغي أن يقف فيها المربي، حيث عليه أن ينتقل بين عدة مواقع يفرضها السياق التربوي، وهذه المواقع هي: الموقع الأول: أن يسير أمامه، وهو الموقع الذي يقف فيه المربي مدافعا عن المتربي ومذللا له الصعاب ومزيلا عنه المخاطر. الموقع الثاني: أن يقف في وجهه. وهو الموقع الذي يتخذه المربي لردع المتربي عن عمل اي سلوك يضره او يضر من حوله، ويعيده الى المسار الصحيح. الموقع الثالث: ان يقف خلفه، وهو موقع التحفيز والتشجيع والتوجيه، فيكون المربي مساندا له ويحثه ويدعمه. الموقع الرابع: ان يقف بجانبه، وهو موقف الصداقه والمشاركه والتفاعل والتعاون في الاهتمامات والمبادرات واعطاء الحريات. الموقف الخامس: أن يقف بعيداً عنه. وهو موقف المراقب يشعره بالثقة، ويعلمه تحمل المسؤولية، موقع الاستقلال والرقابة الذاتية، موقع التفويض والتمكين. هذه المواقع الخمسة ليست مواقع افتراضية، بل مواقع يطلبها السياق. فعندما يهان ابني أو تواجهه عقبة لا يستطيع تجاوزها، فموقعي في الأمام أدافع عنه وأزيل عقباته. وعندما يضر نفسه أو غيره فإني أقف في وجهه وأردعه وأمنعه. عندما ينجح ابني أو يتعثر أو تهبط همته، فسأكون خلفه لأشجعه وأرفعه وأحفزه. عندما يمارس هوايته ويعيش بعفويته مع نفسه وأصدقائه وأسرته، فإنني سأقف بجانبه. عندما يحاول ابني أن يبني شخصيته المستقلة، سأراقبه، أسأل عنه وأتواصل معه وأطمئن عليه. دون التدخل في تفاصيل قراراته ان كثيرا من مشاكل التربيه تنتج من التمركز في الموقع الخاطئ الذي لا يناسب الحدث فالوعي بهذه المواقع مفتاح من مفاتيح التربيه